السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محسن طوك، ممثل افلام قصيره، ملك اللايفات. اللي بغيت نقول لكم اليوم، الموضوع ديالنا اليوم هو الموضوع ديال هشام ملولي. انا هو الثاني اللي كنتحدى هشام ملولي، انا هو الثاني من بعد نزار. سجلت مع مملكتنا وسجلت live في فيسبوك ديالي officiel، وسجلت بزاف الفيديوهات باش نتحدى هشام ملولي. ولكن الناس دوزان تايقين فيا وكيعرفوني رياضي، 36 عام الرياضه، كيك بوكسين، العاب القوى، ال full contact، gymnastique، اليوغا، démonstration، جميع الرياضات، بطل المغرب الفتح الرباطي. وهشام ملولي شاف الفيديوهات ديالي وشاف ال live ديالي وما لباش الطلب ديالي، ولكن هو طيح المستوى، طيح ال niveau، لعب مع واحد صغير صغير، المستوى ديالو ماشي هو المستوى ديالي، يعني مستوى طايح. وهو صوناه، كيتسمى تصونا هشام ملولي. هشام ملولي ما جاوبنيش وما جاوبش انس مملكتنا، وكيتسمى انا انتصرت حيت ما لعبش معايا. انا ماشي مادي، انا كنلعب مع combat، ما تقول لي لا 30 مليون لا 20 مليون لا 2 ملايين، حنا ما كنعمروش، حنا كنلعبوا. انت كتستافد ال buzz وانا كنستافد الغلب او كنخسر. انا نلعب مع هشام ملولي سواء ربحت ولا خسرت، وانا عامل في اليقين ديالي غنخسر، صافي. المهم هو كنتحداك، وانت لعبتي مع الدري ديال كازا ولعبتي مع نزار، وانت كتسبق الناس اللي عندك معاهم علاقات، اللي تحداوك كاملين ما جاوبتيهمش كاملين. انا ما جاوبتينيش، محسن طوك دوزان ما جاوبتينيش. دابا كنقول لك اجي عندي الوزان نتحداو انا وياك، وال combat روح رياضيه، تصونيني ولا نصونيك، واللعب في المستوى. وانا كنلعب معاك بصفتي بطل المغرب وبصفتي رياضي واستاذ ال full contact. ولكن الا ما بغيتيش تلعب معايا وما قدرتيش تلعب معايا، غير لاحظت واحد الملاحظة انك انت عندك اللعب ناقص، ما كتعرفش تيري الديريكتات. ومسالة ديال التعناك اللي هضر عليها في ال live، انت وديك الاستاذ اللي هضر معاك على ال live، كيقول لك هذا جوج كيعنقوا، هذاك التعناك راه كاين الحل ديالو. ا استاذ، راه كاين الحل، انت استاذ وانا استاذ. تعناك انت كيمكن لك تسكيفي له وكيمكن لك تخرج له وتدخل له، كاينه التكنيك وكاينه تسكيفي وكاينه ترجع marche arrière وتجي لقدام وتموفي تموفي، ما تبقاش يوقف بلاصتك. ممكن ما يعنقكش، الا بغى يعنقك تخويلو. علاش يعنقني انا هاد اللاعب؟ علاش يعنقني انا؟ ما تبقاش ديروا الاسماء وتضحكوا علينا المغاربه، يضحكوا علينا المغاربه. ضحكش علينا المغاربه. دابا انت ماشي كتحكوا علينا المغاربه، دابا انت كتضحك علينا المغاربه. هشام ملولي، السيد لعب معاك وشفت ال combat، ما كتسكي كتضرب بالسفينكا. شوف ديك البنية ضربتي انت باش صوناك، راه كتضرب بالسفينكا، هذه سميتها السفينكا. مال الاستاذ اللي هضرتي معاه في ال live في انستغرام مالو ما قال لك شي؟ ضربتيه بالسفينكا، هو ضربك direct باش تصونيتي هبطتي. واش فهمتي؟ يعني انت ما كتضربش direct نيشان، كتضرب بالسفينكا. الضربة هذه ال combat ديال الدريات، الدريات اللي ملي كتشوف راسها فشلت فشلت كتضرب بالسفينكا. كنعرفوا حنا ها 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 بالديريكتات، وكاينه هذه في ال thaï boxing وكيك بوكسين، كاينه الديريكتات وكاينه round كيكات و low كيكات. هذا هو الكيك بوكسين. غنختاروا اللعب انا اللي بغيتي نلعبوا، كيك بوكسين ولا مواي تاي ولا ال thaï boxing ولا الصافات ولا ال full contact ولا light contact ولا نلعبوا التايكواندو ولا نلعبوا باي. انا غنتحداك في ديني سلبي، نلعبوا انا البي، غنتحداك وما غاديش تجاوبني. حنا كنهضروا بصفتنا، علاش كنتبسم وكنضحك؟ زعما رانا رياضي باغي نتحداك، ماشي كوميدي، كنهضر معاك رياضي. يلا عرفتي خاي هشام ملولي، وجد راسك وعاد جي عندنا ندار الضمان مدينة وزان، عاد ان شاء الله يا ربي. وانت حنا ما نقولكش تغلبني، صافي. انا غنتحداك تلعب معايا وانت اللي غتغلبني وانت اللي غتصونيني وانت كلشي. يلا اجي تصونيني في وزان، اجي تصونيني فيا 85 كيلو غرام. قبلتي تلعب معايا مرحبا بك. سابق بطل في كونغ فو، كيك بوكسين، تايكواندو، كوانكيدو، جميع الرياضات، وبطل المغرب العاب القوى، جميع الرياضات. انت كتلعب مع انسان professionnel. السلام عليكم، انا كنتسنى الاتصال ديالك وراه عندي نمرتك، صيفط لك message وما جاوبتينيش. Take care yourself, goodbye, enjoy your life, bye bye.